السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديما لا شيمي كورديناسيون. عندنا هنايا تروازيام اكزرسيس في لا شيمي دو كورديناسيون. بالنسبة لي ما فهمتش شي حاجة في الكور ولا في لا دوزيام بروميير و دوزيام اكزرسيس اللي يحطها لينا في لي كومونتير وغادي نحاولو نجاوبو ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا ديما بلي جيم ولي كومونتير ديالكم ولي ابوني، واللي بان ليه شي اعلان في لا فيديو اكليكي عليه باش تدعمونا ان شاء الله باستمرار. اولا dans le complexe cobalt NH3 6 la charge 3 plus عندنا لو magnétique de bord égal à 0. ديما غتشوف égal à 0 عارف بان عندك la diamagnétique. Donnez le degré d'oxydation du cobalt. Donnez le type d'hybridation. Donnez la structure électronique du complexe en représentant le diagramme énergétique des orbitales ديما ديك selon le modèle de champ cristal كاينه، يعني هذه هي قاعده. La première question, le degré d'oxydation égal à plus 3 ديال الكوبالت، راه درناها في la deuxième exercice. La question B, donnez le type d'hybridation. عندنا 3، عندنا هنايا كوبالت 3 بليس، دونك في لي كونفيغوراسيون الكترونيك غادي ينقصوا ليا 3 ديال لي زيليكترون لانه فقد 3 ديال لي زيليكترون. عندي 3 دي 6 4 اس 0، فقد ليا 3 ديال لي زيليكترون. دونك عندي هنايا ني اس ايكال 0 diamagnétique c'est-à-dire le champ, donc le LIGO a champ fort. ديما خاصك تكتسبها نتايا مع خلال التمارين غادي تعرفها. ها هي هنايا كما لاحظتوا NH3 est un LIGO à champ fort، يعني انا بلا ما نقرا هذه ما شفتهاش درت الاستنتاج ديالي غير من لو magnétique de bord égal à 0. Question B, l'hybridation. L'hybridation هي لي كاز كوانتيك. غادي ندير الرومبليساج ديال لي كاز كوانتيك ديالي. عندي هنايا 6 الكترون، عندي هنايا 5 كاز، دونك ها هي الكترون هنا دوبلي. هذه هي الرومبليساج ديال لي كاز كوانتيك، ولكني انا عندي لو مانيتيك دو بور ايكال ا 0 بلا ما يقولوا لي ليغو ان شون فور. خاصني ندير استنتاج قلت لك راسي. هاد لي زيليكترون يترومبلوساو هنا، غتولي عندي هنايا دوز زيليكترون هنا دوز زيليكترون. لي ليغون عندي 6، دونك غادي تبقى ليا هنايا بشحال، هذا غيجي هنا وهذا غيجي هنا، دونك غادي يبقاو ليا جوج ديال لي كاز هنا، دونك غتعطيني دي او كاري اس بي 2. دونك البلون كاري باينه. عفوا بغيت نشوف، غتعطينا دي او كاري اس بي 3 حيت عندنا 6 الكترون بلون كاري، كانت عندنا عفوا 6 ليغون، كانت عندنا 4 ليغون غتعطينا بلون كاري. عندنا هنايا 6 ليغون ما تعطيناش بلون كاري. عندي هنا تعطيني دي او كاري و اس هي 3 ليغون، غيبقاو ليا 3، دونك هي دي كاري اس بي 3 اللي هي اوكتايدر اكسترن. صافي، ماشي عفوا انترن ماشي اكسترن. علاش؟ لاني عندي دي هنايا، كون عندي دي من الجهه الاخرى غتكون اكسترن. دابا عندي اوكتايدر انترن. كما كتلاحظوا هنا عندي كوبالت دون ان شون دو ليغو NH3. ها هي حسبوا ما عنديش لي زيليكترون سيليباتير، انطلاقا نتاع تحسبها راسك كتلقى 0. NH3 est un LIGO à champ fort. ياك ها هي عندي هنايا، عندي هنا لي كاز كوانتيك. ها هي درنا الرومبليساج بسميتو بلي ليغون. عندي 6 ليغون. ها هي دي او كاري اس بي 3 اوكتايدر. La structure électronique complexe représente le diagramme énergétique. Le diagramme énergétique des orbitales D selon le modèle de champ cristallin. عندنا l'octaèdre، ديما l'octaèdre هادو
دي بسيلون كتكون لتحت ودي غاما للفوق، وبالنسبة للتترايدر تتقلب تتولي عندي هنايا دي بسيلون وهنايا دي غاما. عندي سي الكترون ها هما، عندي لو شون فور، دونك غادي يكونو عندي لي زيليكترون غا في دي بسيلون لو شون فور، حيت عندي سي غيكونو لو رومبليساج كومبلي. دونك ها هي الكار ان اش 3 اي ا شون فور. غادي نشوفو كاتريام اكسرسيس. متديوش على الترتيب هذا، ديو على الترتيب اللي كاين في لي فيديو. كاتريام اكسرسيس، لو كومبلكس a un moment magnétique de bord différents zéros، يعني عاطينه لك. Donnez le structure du complexe. Deuxième question, donnez le diagramme de séparation des orbitales, justifie votre réponse. La première exercice, la première question, غتحسب le degré d'oxydation. كما كتلاحظوا هنايا D de Mn égale هي x 4 fois moins 1. هنا moins 4 غدير الجهة الأخرى غتولي هي plus 2، donc le degré d'oxydation est plus 2. La configuration électronique هي 4s2 3d5. بما أن عندي هنايا plus 2 يعني فقد جوج ديال لي زيليكترون. فين تيفقد ليا جوج ديال لي زيليكترون عندي هنايا 5 إلكترون، وكما لا تلاحظوا غيكونوا سيليباتير كاملين، حيت عندي هنايا بارامagnétique ها هما 5 ديال لو رومبليساج 5 ديال الكترون. عندي هنايا هاد لاكاز خاويين، غنديرو ليغو ديالنا. عندي 4 ليغو، يعني عندي هنايا سي ال، وعندي هنايا سي ال، وعندي هنايا سي ال، وعندي هنا سي ال، دونك هي اس بي 3 c'est-à-dire tétraèdre، يعني الهيبريداسيون اللي عندي هي اس بي 3 tétraèdre. كيما شفتوا هنايا دون ان شون دو ليغون ها هو عندي الرومبليساج لي زوربيتال دي ا مواتي رومبلي، يعني الرومبليساج ديالهم النص، يعني دي 5 ماشي دي سي ماشي دي 10. اي اون بلو عندنا لهم ماجيك دوبور قال 5,92 ماجيك دوبور ستركتير تترايدر راه حنا لقيناها. بالنسبة للكيسيون بي قالوا لنا لو دياغرام دو سيباراسيون، يعني هي الدياغرام انرجيتيك. عندنا تترايدر كما قلنا هنايا غتولي عندي دي، هذه هي دي سيلون، وهذه هي دي غاما. ايون ليبر عندي 5 الكترون سيليباتير هنايا كما تبدا، حيت عندنا سيليباتير عندنا بارامagnétique غنعمرو كاز هكا غادي تكون. اخر اكسرسيس عندنا في الشيمي كورديناسيون في البلان كاري، حيت ما درناش بلان كاري انا غنجد لكم الاكسرسيس ديال البلان كاري. قالك دوني لا ستركتور دو كومبلكس نيكل سيانور 4 دو موان، وعطينا لو مومو ماغنيتيك ايكالا 0 c'est-à-dire diamagnétique. قالك دوني لو دياغرام، يعني كيسيون سامبل. La première question, degré d'oxydation égale à plus 2، يعني سهلة في الحساب. عندنا لا كونفيغوراسيون، ديما في لي كيسيون تمشي بالترتيب، تحسب دوغري دوكسيداسيون، تعطيه لا كونفيغوراسيون، تعطيه لا كونفيغوراسيون دوزيام كونفيغوراسيون يا اما اكتسب ولا فقط، تعطيه الهيبريداسيون على حساب ليبريداسيون واش شون فيبل ولا شون فور، تعطيه يطلب منك الدياغرام، عطيه الدياغرام انرجيتيك ديالك. طلب منك لا ستركتير دو كومبلكس، عطيه لا ستركتير. طلب منك الستيريوزومير، عطيه الستيريوزومير، يعني تمشي ايطاب بار ايطاب. عندي هنايا بليس 2 فقد جوج ديال لي زيليكترون، ها هي فقدهم، بقى عندي وي الكترون، ها هي عندي 2 4 سي وي، يعني عندي هنايا باينه لو شون فور، هاد الالكترون يرجع ليا هنايا، غادي تولي عندي دي
اس بي دو دي اس بي دو عندنا حنايا هي البلان كاري معروفة في الكور. هذا هو الدياغرام ديال البلان كاري. يكون عندي هنايا 5، تكون عندي هنا دي اكس زد دي ايكغيك زد، تكون عندي هنا دي زد او كاري دي اكس ايكغيك دي اكس كاري موان ايكغيك كاري. هادي غادي تحفظها هكا خاوية، هكا تشدها خاوية تحفظها كيفاش كيتحطو. عندي هنايا تنبداو ديما من التحت. عندي وي الكترون، عندي لو شون فيبل دونك ما غاديش نوصل حتى للفوق. عندي لو شون لو شون فوق ما نوصلش للفوق، يعني غادي نعمر دو هنا دو هنا دو هنا دو هنا نبقى طالع. عندي هنايا وي حبس ويت صافي. هذا هو لو بلون كاري. درنا مثال ديال تيترايدريك، درنا مثال ديال اوكتايدر انترن والاوكتايدر اكسترن راه قلت لكم. درنا مثال ديال لو بلون كاري. مثال ديال لينيير ساهل. مثال ديال لينيير بحال خديتو كومبلكس ديال سي او 2 ما عندوش حتى شي عنده دو ليغو ولا 3 ليغو. هادو هما ليكزيرسيس ديال الشيمي كورديناسيون. جميع لي زيكزام غتلقاوهم بحال ما هكا، يعني سامبل. نتمنى الشرح يكون في المتناول. الا عندكم شي اشكاليه ما تنساوش تحطوها في لي كومونتير. ما تنساوش كيما قلت لكم ديما تعاونونا بلي جيم لي كومونتير لي زابوني لي كليك على لي بيبليسيتي. كنتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء.